السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا اخر سيستم دو كوردوني اللي هو لي كوردوني سفيريك. كتبوها هنا لي كوردوني سفيريك. داكوغ، فهاد لي كوردوني سفيريك الغوبير كنعتبروه بحال واحد السفير اللي عنده لي كوردوني ديالو هو ار تيتا و في. ار هو الغيون ديال ديك السفير، مثلا الا خدينا واحد النقطه ام، الغيون ديال السفير هو ار، هو من نقطه او حتى لام، و تيتا هي الزاويه من لاكس زد حتى لموان زد، يعني فاغي entre 0 et pi. R toujours positif. Theta varie entre 0 et pi. وفي هي الزاوية اللي كتدوز من هنا من هاد لو بلان اكس y من x حتى كترجع تضرب الدورة وكترجع ل x، يعني varie entre 0 et 2 pi. في l'angle varie entre 0 et 2 pi. عندنا باش نوصلوا ل O ل M tout simplement غادي نمشيو بالديستانس R اللي هو لو غيون فوا الفيكتور يونيتير ER اللي هو كيكون بورتي بار هاد لا ديستانس هادي، كيكون الفيكتور يونيتير كولينيير مع هاد لا ديستانس R. E تيتا كتكون طونجونت مع هاد لونغل اللي قلنا كيمشي من زد حتى لموان زد، يعني هاد السيركل هادي كتكون طونجونت معها، يعني كتكون هكا غاديه لتحت. و او في خصها تكون طونجونت على هاد السيركل اللي كيدور في هاد لو بلان هذا ولا هذا ولا هذا، المهم خصو يكون باراليل اللي كيمشي من 0 حتى ل 2 بي. يعني خصها تكون مثلا في هاد البوين، الا كنا واخدين ام هنا غادي تكون او في هكا، والا كنا في هاد لو بوين او في غتكون هكا، والا مشينا لهاد لو بوين او في غتكون en 30، يعني ديك الفيكتور غيكون en 30. كيفاش كنعبروا عليه؟ كنديروا واحد السيركل وكنديروا اكس، يعني ديك الفيكتور داخل في ليكرون ولا في الورقه اللي كترسموا فيها. والسورطون كيكون كنديروا واحد السيركل وكنديروا واحد النقطه، يعني واحد الفلاش اللي خارجه عندنا هنايا. اذا ار تكون غاديه لهاد الجي بورتي بار هاد لا ديستانس هادي. او تيتا غتكون هابطه، او في تكون هادي غاديه لداخل. لا باز او ار او تيتا او في باز اورتونورمي ديريكت. اورتونورمي قلنا هي او ار بيربونديكولار على او تيتا و او تيتا بيربونديكولار على او في، كل فيكتور يونيتير بيربونديكولار على ديك الجوج الاخرين. و ديريكت قلنا هي او ار فيكتوريال او تيتا خصها تساوي او في، عاوتاني او تيتا فيكتوريال او في خصها تساوي او ار، عاوتاني او في فيكتوريال او ار خصها تساوي او تيتا. وكنا عبرنا عليها بواحد تريونغل اللي هي او ار او تيتا او في، بحال اللي شفنا في لي كوردوني سيلندريك. وهذه هي لا باز ديريكت، يعني الا درنا او ار فيكتوريال او تيتا تعطينا او في، والا عطينا او تيتا فيكتوريال او في تعطينا او ار، والا درنا او في فيكتوريال او ار تعطينا او تيتا. دابا بغينا نحسبو او ام، قلنا هي هاد لا ديستانس ار سويفون او ار، هي ار سويفون او ار. ديد او ام كتساوي هي ديد ار سويفون او ار. قلنا ديد او ام هو الديبلاسمون اليمونتير ديال ام او كور دو طون، يعني من واحد ام لواحد ام بريم المسافة بيناتهم انفينيمون بوتيت. يعني قلنا ديد او ام هي ديد ار او ار بلس ار دي تيتا
E θ plus R sinus θ D de phi E phi. دابا إلا بغينا نحسبو x و y و z اللي هما في لي كوردوني كارتيزيان en fonction ديال r و θ E phi. x, y و z en fonction ديال r و θ. إلا بغينا نديرو الإسقاط لهاد OM في لو بلان ونعاودو نديرولو الإسقاط في لاكس باش نوصلو لي كوردوني x، يعني غنمشيو ب r واحد لا ديستانس r ونهبطو لهاد لو بلان نديرو البروجيكسيون في لو بلان. إلا كانت هادي هي تيتا وهذا لونغل المقابل ديالها اللي هما بجوج كيساويو زاوية قائمة، وبغينا نديرو لها البروجيكسيون غادي نديرو هنا السينوس تيتا. عاوتاني غنمشيو نديرو البروجيكسيون في لاكس اكس. هنايا عندنا الزاوية في، يعني ما نديروش السينوس ولكن نديرو الكوسينوس في. عاوتاني إلا بغينا نديرو الإسقاط على إيكغيك لا ميم شوز، نمشيو R سينوس تيتا R سينوس تيتا، ولكن هاد المرة نمشيو في هاد الاتجاه باش نوصلو لاكس إيكغيك. يعني ما غاديش تكون هنايا الزاوية في، غتكون الزاوية المقابلة لهاد الزاوية اللي بجوجهم كيساويو 90 درجة. يعني غنديرو هنا سينوس في وزاد عاوتاني R، ولكن غادي نديرو الاسقاط على لاكس زد، يعني ما تكونش هنا السينوس ولكن الكوسينوس، حيت الزاويه هي تيتا، هي ار كوسينوس تيتا. دابا الا بغينا العكس، الا بغينا ار و تيتا اون فونكسيون ديال اكس و y و زد، الا جمعنا اكس او كاري بلس y او كاري بلس زد او كاري شنو غتعطينا؟ غتعطينا r au carré sinus au carré θ cosinus au carré phi plus r au carré sinus au carré θ cosinus au carré phi plus r au carré cosinus au carré θ. إلا عملنا ب r au carré غتعطينا السينوس او كاري تيتا، نعملو حتى هي بها غتعطينا هنا كوسينوس او كاري في بلس هنايا خصها تكون السينوس، انا غلطت، خصها تكون السينوس في حيت إيكغيك فيها السينوس، يعني هنا غتكون السينوس او كاري في بلس كوسينوس او كاري تيتا ديال زد. كوسينوس ديال واحد الزاوية او كاري بلس سينوس او كاري كتساوي واحد، يعني ار او تولي كتساوي ار او كاري سينوس او كاري تيتا بلس كوسينوس او كاري تيتا. هنا عاوتاني لا ميم شوز ايكال ا 1، دونك اكس او كاري بلس y au carré plus z au carré كتساوي r au carré. Donc r égale racine de x au carré plus y au carré plus z au carré. نحسبو θ و phi. إلا درنا tangente phi par définition كتساوي sinus de phi sur cosinus de phi. إلا ضربنا هنا في r كوسينوس تيتا ولا نضربو هنا في r سينوس تيتا، نضربو في r سينوس تيتا ونقسمو على r سينوس تيتا ونخليو هاد السينوس في سور كوسينوس في بحال ما درنا والو، حيت عدد على نفسه كتساوي واحد. هاد ار سينوس تيتا سينوس في هو y، وهاد ار سينوس تيتا كوسينوس في
هو إكس، يعني طونجونت في كتساوي Y sur X. Donc phi égale arc tangente de Y sur X. بقات لنا تيتا. تيتا إلا بغينا زد، إلا بغينا نستعملو هادي، عندنا أن زد إيكال R كوسينوس تيتا، يعني زد سور R كتساوي كوسينوس تيتا، يعني تيتا كتساوي لارك كوسينوس ديال زد سور R. لارك كوسينوس ولا لارك طونجونت هما الدالة العكسية ديال الكوسينوس ولا ديال الطونجونت، يعني هنا تيتا كتساوي ارك كوسينوس ديال زد سور ار. دابا إلا بغينا نحسبو لي فيكتور يونيتير ديال لا باز سفيريك، يعني او ار او تيتا او في، en fonction ديال لا باز كارتيزيان اللي هي اي و جي و كا. باش نحسبو او ار او تيتا او في، باش نسهلو علينا الامور، درت هاد الجوج ديال لي غوبير اللي هما كاينين هنايا. مثلا عندنا هنا كا، هذا فيكتور كا هو هذا، وهذا اورو. اورو بحال اللي شفنا لي كوردوني سيلندريك كيكون هاكا، اللي ملي كنا درنا واحد الاسقاط على البوان ام بريم وقلنا ان هاد لا ديستونس هي غو، وهذه فيكتور يونيتير اورو، يعني هادي كا هي هادي، وهادي اورو هي هادي، وهاد الفيكتور يونيتير او ار اللي جاي في وسطهم هو هذا، و او تيتا اللي جايه هابطه لتحت هي هادي، والزاويه من هنا لهنا هي تيتا. عاوتاني مشينا درنا واحد الغوبير واحد اخر في البلان اي جي، يعني في هاد لو بلان، هادي اي هي هادي وهادي جي، و اورو هو الفيكتور اللي بيناتهم هو هذا، او في هي ديك الفيكتور يونيتير اللي داخله، يعني غادي لهاد الجي لداخل، هي هادي اللي كتبنا، والزاويه في هي هادي. نبداو ب او ار. الا بغينا الفيكتور يونيتير او ار، الا مشينا لهاد الغوبير هذا نلقاو ان او ار كتساوي كوسينوس تيتا كا بلس سينوس تيتا اورو. ولكن انا بغيت en fonction de les coordonnées cartésiennes. هاد اورو ما كاينش في لي كوردوني كارتيزيان، ولكن كاين في لي كوردوني سيلندريك. غنمشيو لهاد الغوبير باش نخرجو اورو en fonction اي و جي. الا مشينا لهاد الغوبير ودرنا الاسقاط على اي وعاود درنا زائد الاسقاط على جي، غادي نلقاو ان اورو كتساوي كوسينوس في، حيت درنا الاسقاط في اي، بلس سينوس في جي، اسقاط في جي، يعني هذه غادي نعوضوها وغادي تولي او ار كتساوي كوسينوس تيتا كا بلس سينوس تيتا فوا كوسينوس في اي بلس سينوس تيتا فوا سينوس في جي. ولا نقدروا نكتبوها على هذا الشكل، في لي كوردوني سويفون اي كاين سينوس تيتا كوسينوس في لي كوردوني سويفون جي كاين سينوس تيتا سينوس في، و لي كوردوني سويفون كا كاين كوسينوس تيتا. هذه لا باز اي جي كا. دابا عاوتاني لا ميم شوز بوغ او تيتا و او في.
نمشيو ل او تيتا عندنا هنايا هي هادي. الا درنا الاسقاط ديالها هنايا غادي تولي هي كوسينوس او تيتا ايغال كوسينوس تيتا اورو، حيت درنا لها الاسقاط في هذا الفيكتور يونيتير اورو، حيت عندنا هنا الزاويه تيتا، يعني الاسقاط ديالها كيساوي الكوسينوس تيتا. وهنا باش نوصلوا لكا، الا كانت هذا كا فيكتور يونيتير كا، هذا غيكون موان كا، يعني الا بغينا نديرو الاسقاط عليها غتولي هي موان سينوس تيتا سويفون كا. سينوس تيتا حيت هاد الزاويه هي المقابله لهاد تيتا، يعني غتولي هي موان ديال هاد الموان هادي سينوس تيتا كا. حيت عارفين ان اورو هي كوسينوس في بلس سينوس في سويفون اي و سويفون جي، حنا باغيين نديرو هاد او تيتا اون فونكسيون دو لي كوردوني كارتيزيان، يعني او تيتا تولي كتساوي كوسينوس تيتا كوسينوس في سويفون اي بلس كوسينوس تيتا فوا سينوس في جي موان سينوس تيتا كا. يعني الا بغينا نكتبوها سور هاد لا فورم تولي او تيتا ايغال لي كوردوني سويفون اي هما كوسينوس تيتا كوسينوس في، لي كوردوني سويفون جي هما كوسينوس تيتا سينوس في، و لي كوردوني سويفون كا هما موان سينوس تيتا. بقات لنا او في. نمسحو هادشي باش يسهل علينا. او في هي هادي، الا درنا لها الاسقاط سويفون جي نلقاوها هي الكوسينوس في سويفون جي، وحيت هذا اي هاد الفيكتور هادي غتكون هي موان اي، يعني او في تساوي كوسينوس في سويفون جي موان سينوس في سويفون اي. الا بغينا نكتبوها sous la forme de vecteur، يعني dans la base i j k، يعني e phi celui كتساوي les coordonnées suivant i هو moins sinus phi، les coordonnées suivant j هو cosinus phi، les coordonnées suivant k هما 0 في la base i j k. وبهذا الشيء هذا نكونوا سالينا السيستيم دو كوردوني اللي عندنا اللي هما كارتيزيان سيلندريك بولار وسفيريك. ومن بعد ان شاء الله غادي نديرو فيديو اللي غادي نبداو نشوفوا شنو هو التراجيكتوار، شنو هي لا فيتاس، شنو هي لاكسيليراسيون. يلا السلام عليكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيوه مع الناس اللي عندهم حتى هما الميكانيك دو بوين باش يستافدوا. وإلا كان شي استفسار ولا شي سؤال في هذا الفيديو ما تنساوش ديروا كومونتير وتقولوا شنو هو الاستفسار ديالكم. يلا السلام عليكم.